بسم الله الرحمن الرحيم. مباراة مقرة هي مباراة كأس، هي راح تكون صعيبة مع منافس يلعب مليح داخل أرضية الميدان تاعه. حنا ان شاء الله نكونوا واجدين، ان شاء الله رانا نحضروا مع staff تاعنا ان شاء الله باش نكونوا prêts ان شاء الله نهار الماتش. لا تشوف c'est vrai، مباراة تاع الساورة الفريق ما ظهرش بالوجه المعتاد يظهر عليه. c'est vrai كانوا عندنا les occasions بزاف، ما كانش عندنا الحظ باش نسجلوهم. معليش، حنا مباراة تاع الساورة هذا طويناها، رانا نخمموا في مباراة تاع الكأس هذه مع نجم مقرة ان شاء الله، اللي ان شاء الله رانا رايحين ان شاء الله باش نحققوا التأهل ان شاء الله ونفرحوا الانصار تاعنا. على بالي بلي مزعفانين منا خاصة في المباراة الأخيرة هذه. إن شاء الله حنا نحاولوا ونخدموا ونديروا كاع بقدر المستطاع إن شاء الله باش نفرحوهم إن شاء الله. لا سلامات، الحمد لله، راني داخل مجموعة، راني ندرب بصفة عادية، راني واجد هنا لأي احتاجني المدرب راني واجد. إن شاء الله نكون جاهز 100% إن شاء الله بربي.